والله كل اللي اقدر اقول عليه ان ميمو مش في يومه. لا يا اسطى مش كده يا اسطى، لا معلش بس يا اسطى، يعني خد دقيقه من وقتك بس بسيطه، فهمني بس انت بتقول ايه. لا بص بس انا مع احترامي لابو الانوار وسانتا وطاقم العمل كله، فبصراحه الكليب حاجه زي احمد سانتا وابو الانوار قرروا ينزلوا فيديو كليب جديد، فتعالى بينا نشوف بالراحه الكليب ده بيقول ايه، بيعمل ايه، هم فين اصلا، هم مين دول، إيه اللي حصل، الكلام ده كله. احنا داخلين نتحنيك على الرايق، فيعني معلش يعني لو اتقل عليك بس والله حاسس ممكن اتقل عليك. لايك شير سبسكرايب، الحاجات الحلوه دي انت كده كده في الحاجات دي ما بتعملهاش، بس انا بحب اكد عليك في كل فيديو كرخامه عشان بحبك، يعني بحب اترخم عليك لان انا بحبك. فلايك شير سبسكرايب الحاجات الحلوه دي، ويلا بينا نخش في الفيديو على طول. محمد سانتا واحمد ابو الانوار نازلين في طوكيو، انا ما اعرفش بيعملوا ايه في طوكيو بصراحه، انا داخل اشوف زيك والله العظيم، فانت فاهم الكريب لسه نازل، فانا على الرايق يا زميلي وداخلين نتحنيك، فانا فجاه يعني انا مش مهم ندخل نسمع عشان انا ندخل نسمع. انا استعدل السماعه عشان مش عايز تثبت، معرفش يا اسطى انت خدت بالك منها ولا لا، بس المفروض في نكش في الكليب، بصراحه، وخدت بالي انها يعني عارف انت اللي هو نفس النكش بتاع عفروتو لما نكش المكسيك، اللي هو كانت 2-1 من البرازيل على المكسيك، يعني كانت نتيجه مباراه كده، وبما ان عفروتو برازيلي واسمر انت خدت بالك، وابو الانوار وابو يوسف كانوا مكسيك وهكذا، ففي نكش حصل في كليب عفروتو، فالمفروض ان في نكش برضه حصل في الكليب ده، معرفش انت خدت بالك منها ولا لا، بس انا يعني ممكن تكون حنيقه مني زياده. الكليب بيفتح كده على اول سين انت شايف برواز فاضي، تحس انه كده برواز فاضي، انا ما اعرفش المكان ده فين بصراحه، ما اكذبش عليك، يعني هو بيقول طوكيو، فالله اعلم اذا كان في طوكيو ولا لا. المهم يعني الشكل اللي بيظهر قدامك ده المفروض ده كان الارت وورك بتاع ديستراك اللي طالع من ابو يوسف على مروان موسى في اول بيف دخلوه مع بعض، لما مروان موسى كان منزل قبليه مش اوكي، يعني هي اللي انت فاهم النكشايه هنا، النكشايه اللي هو انت بتوريني الارت وورك بتاع شايف انت اللفه رابرز بقى، انت فاهم الرابر ده شغل رابرز ده، تكش دعوه بيه انت، انا ما اكدبش عليك يا زميلي، انا عاجبني البارات دي، يعني حاسس فيها سيليبلز كده حلوه، يعني لذيذه، مش فديت لا في البيت، اتمديت واتشقيت، جيت اريد فاتغبيت، جيت اريد دي المفروض جيت اريدي، فهو جيت اريد علشان تمشي انت فاهم، جيت اريد فاتغبيت، جيت وليد جبت زيت، يعني شطارات بصراحه في اللذيذ منه، على الجد وعلى الجدون يا زميلي، هي حلوه بصراحه حلوه، فتعالى نشوف الباقي بقى. الف سكه بمشيها 100 اغنيه غنيها، بطل عالم فنيها، بطل ينزل الجيها، ما انا عارف اللي فيها. هنا بقى ابو الانوار بيسويتش بالفلو كده، بصراحه مكيفني قوي الفلو ده، الف سكه بمشيها 100 اغنيه بغنيها، بطل عالم فنيها، بطل ينزل الجيها، ما انا عارف اللي فيها، ما يسكتش، لا مش هيسكت، دولت شباب سفيها، لا فاكس اذيها، لما تيجي اوديها، تعبوا طلعوا عريها، بيسطوا فيها لفيها. هو بقى انت فاهم هيفضل ماشي بقى على نفس القافيه، وبصراحه انا بحب قوي البارات، تحس انها بارات كتيره ماشيه بنفس انا بحب بكيف منها قوي، وبصراحه لما تيجي اوديها دي عارف بار مالي اللي هو انت مش لاقي حاجه تكتبها حرفيا، فكتبت حاجه زي كده، يعني بار بيملى بيه بمعنى صح، تعبوا طلعوا عريها يا اسطى فيها لخ فيها، يعني هم تعبوا من المكافحه فطلعوا يعريها كموضوع للسهوله، معرفش بقى انت جت معاك ازاي، يعني انا شايفها كده بصراحه، وخصوصا انهم مش كاتبين ليركس، ودي حاجه يعني دي حاجه بتقفلني من التراك جدا. الناس اللي بتتحنك على التراك او الناس اللي بتعمل ريفيو للتراك غيري، يعني احنا يعني بنفشخ بصراحه بنجيب ليركس، وما اعرفش بتكون صح ولا بتكون غلط، فاحنا بنطالبكم يعني بعد اذنكم لو مش هنتقل عليكم، بس تكتبوا الليركس ككم مزعه، بتعملوا كليبات وبتعملوا اوديو وبتقوموا ترقصوا وتهيصوا وبتاع حفلات ومكسلين تكتبوا الليركس ككم مزعه، مش عارف الحته دي احطها في المونتاج ولا لا والله. مش عايزك تستغرب لو لقيتني بسكيب شويه برات لابو الانوار، لان بصراحه انا شايف التراك اضعف من مستوى ابو الانوار بكتير، يعني ما حصلش نص مستواه، المستوى اللي انت شايفه من ابو الانوار ليريكال وفلوهات، يعني يعتبر ما جاش، ما اكذبش عليك، يعني ده احساسي وده وجهه نظري في التراك ما جاش، التراك انا شايف ابو الانوار يقدر يعمل اقوى من كده الليريكال، ابو الانوار الليريكال جامد فشخ، بس مش عارف ليه مش عايز يعمل حاجه زي كده، مش عارف ليه حتى لما بيعملوا تراك بيحطوا جمله ولا جملتين بس للتراك حلوين، اللي هو يا لهوي جامد، وبعد كده بيمشوا باقي التراك عادي، انا مش فاهم ليه، بس ممكن تكون علشان يبيعوا اكتر، يعني هو ده التحليل المنطقي في دماغي حاليا، فانت لو تعرف برضه قول لي، انا مش عايزك تزعل لو لقيتني بسكيب، يعني معنى صح كل الكلام ده
عشان اقول لك ما تزعلش مني لو سكبت كام بار عشان المونتاج والجهاز عندي بيسيب للدين. تعال بقى نشوف سانتا ابو السناتين سنتوت الناوي يقول ايه. داخل علني كلامي كبير والاكبر تمني مع شيكو حرب احنا في كرداس اعملكوا كبده جملي. انت تسمع احمد سانتا وتنسى اي حاجه حصلت قبليها. يعني عادي لو ابو الانوار ما عجبكش عادي جدا، ابو الانوار ما عجبكش، بس هتنزل في الفيرس بتاع احمد سانتا هتتكيف وهتنسى اي حاجه وحشه عدت عليك في حياتك. يعني الراجل انت خدت بالك داخل بشويه ليركس كده مطربين عليهم تراب كده. مش قصدي حاجه وحشه والله، ما قصدي حاجه وحشه، لا قصدي ان الراجل اولد سكول فعلا. وخد بالك الناس اللي بتعمل اولد سكول ما عندهاش مصطلحات كتير، لكن سانتا انا كل تراك بسمعه له مختلف فبيبهرني في كل تراك، لان الناس اللي بتعمل اولد سكول ما عندهاش مصطلحات زي اللي عند احمد سانتا. احمد سانتا قادر يرايم في كل حته في اي مكان في اي وقت، هيطلع لك جميع مصطلحات وهيطلع لك مصطلحات جديده ويرايم عليها كمان. مش عارف اوصفها لك، بس بصراحه سانتا عاجبني. انا بصراحه متكيف، ما اكذبش عليك، انا مش عاوز اوصف لك، مش عايز يعني اطبل لك كتير عشان ما تفهمش بس ان انا واخد منهم حاجه، او هم يعرفوني او انا اعرفهم. انا ما اعرفهمش اقسم بالله، ولا هم اصلا سمعوا عني. فانا مش عايز اعظم لك بس في حاجه زي كده، لان فعلا الليركس حلوه فشخ. كلامي بلدي بس انت يالا ريمبو كندي، لو جيت معايا تركب السلام الابدي. بيكمل بقى بيقول لك ايه، كلامي بلدي بس انت يالا ريمبو كندي، لو جيت معايا تركب السلام الابدي. ريمبو كندي دي ده كان ترند قديم، اللي هو انت فاهم انا شواذ وكندا على طول. حتى كانت في قلشه بيني وبين اصحابي يلا نروح كندا حاجه يعني كده. المهم انت اكيد وصل لك احساسي، اكيد وصلت لك، مش عارف اقلشها والله فحكيتها. يا زمن الكلام نجيب شورى بس نجيب قدام، عمري ما كنت المادة انا بسأل نفسي المرة الجاية بكام. ده حلو، البر ده حلو ولازم اقف عنه لانه عجبني قوي بصراحه في الحته دي. بيقول لك بقى انا عمري ما كنت المادي انا بسأل نفسي المره الجايه بكام. هو عمره ما كان شخص اللي بيسأل على الفلوس دايما في اي حاجه، ولكن بيسأل الخطوه دي هتوديه لفين بعد كده، لان كده الفلوس جايه بمعنى اصح. فهو بيسأل نفسه الخطوه دي ممكن توصله تعليه درجه ولا انت فاهم حاجه تبع فبصراحه عاش. يعني هو بار على قد ما هو تحس انه باين، بس في حاجه كده لازم تفكر فيها. مش عارف ايش عايز تثبت ليه سماع. الكليب حلو، ولكن تقريبا ده نوع جديد من الكليبات ابو الانوار واحمد سانتا لسه بيجربوه، لانهم طالعين معاهم موديلز حريم. فانا مش عارف اذا كان الحوار ده ظابط ولا لا. تراك بالنسبه لابو الانوار ما جاش، وبالنسبه لاحمد سانتا بالفلوهات بالليركس. فبصراحه احمد سانتا ده العادي بتاعه، ده الطبيعي. احمد سانتا لو قعد في تراك يومين بيكتب ليركس هيسمعك حاجه فجر فشخ. فبصراحه يعني حاسس ان الكلام ده انت فاهم جاي بسرعه مع احمد سانتا، لان احمد سانتا مستواه لو انت فاكر مستوى ابو الانوار ليفل وحش، فاحمد سانتا الوحش اللي ما بعد الوحش. احمد سانتا جامد فشخ، بيفتح بقه بس بتتكيف. فانا بصراحه يعني انت على الجد وعجدوا التراك تحت العادي. بس عجبني ما اكذبش عليك على التراك، قادر يدخل اي بلاي ليست. فبس اقعد اهري كتير بقى، خف حنك شويه وندخل ننام بقى. بص كده المايك هيفصل كده، المايك اشتغل كده، انت سامعني بقى.